ما ادري تعليق يعني. الله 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 عليك يا ابو محمد، ما شاء الله. لا الله عليك يا ابو سعود. شاديك تسلم. يقول مشكلة التيفال. محمد يقول مشكلة هذه يجي انت التيفال يجي جميع. انا قلت لكم اذا حضر الماء بطل التيمم. والله العظيم اننا نستحي نلمس ملعقه دام ابو محمد موجود. يا حبيبي وش القدر ذا؟ هذا 17 هذا 8 ضربه ابو محمد، ما تطبخ ذا. هذا 17 لتر. ما شاء الله عليك، والله اني اقولها ابو محمد، اذا حضر الماء بطل التيمم. واذا جيت انت عينين في راس، نستحي اننا نلمس اي شيء. لا والله عينين في راس. حبيب قلبي والله. وش تبي تزين لنا اليوم؟ برياني برياني سهل بلحي. ما شاء الله. هذه خلطة البرياني سويتها جاهزة. ايوه. اللي كزبرة وثوم وزنجبيل يا وزبادي. ابو محمد ولا اصبر، ومن يبلشوننا الحين عطنا المقادير. بكتبها يكتبها وارسلها يا جميل. بكتبها وارسلها. دجاج بدون جلد. رز بشاور ذا. بشاور ايه حبيب قلبي. نبي نسلقه تقريبا 5 دقائق. وهذا بهارات برياني. وذولي وش ذولي صغيرات؟ فلفل اسود. هذا زعفران. حلو. ما ورد. حلو. اسلم. ما ورد قلنا. ايه. نكهة برياني للرز، نكهة برياني للدجاج. هذا خلاصة الزعفران. ايه. وهذا الملح. زي الملح ذا خشن. وزيت جدا. وهذولي وش؟ كركم. فلفل اسود، كركم، بهارات برياني. حلو. هذه الخلطة. اي نعم. نبي مكونات ولا يهمك. عشان نزين. اعطيك اياها حبة حبة. نزين، ما هم جايبين ولا ربعه. لا تجيبون عزيمة. حبيب قلبي. ابو محمد في زادم. هذول للتزيين بعدين، لا شطب. هذول بعدين بس ما ابو شيء بعدين، بناكلهن ذا الحين. السلام ورحمة الله. هلا وسهلا. شنو بر كاجو ذا. ايه طبعا المكسرات حامسهن قليهن بزيت، لكن طعمهن. نزلهم على ابراهيم يجيب زود. اي قل ابراهيم يجيب زود، يجيب له كيلو وين. يلا يلا. الحين بدينا ابو محمد. نعم. اول شيء نحط ايه؟ بدنا نحمس الدجاج. حلو. تحمسهم بالزيت. بالزيت لين تشقر لونها. حلو. بعدين نحط عليها بهارات، بهارات البرياني والكركم والفلفل الاسود والملح والخلطه هذه. حلو. ونخليها اول شيء تحمس. اي. بعدين تحط الخلطه ذي. اي نعم. حلو. طبعا بيصير مقلي يا ابو محمد. لا ما عليك ما عليك. نبي خبيزات. ها؟ مع ابراهيم. ام القاروره ذي ابو محمد، هذه نكهه البرياني، تعطيك ريحه برياني. طبعا اذا جيت تحطه تحط مقدار الغطا حقه تعبيه. انا اشوف ابو محمد تو عبى الغطا مره ونص بس. اي نعم. الدجاج واجد. ايه الدجاج واجد، لو انه 3 دجاجتين الغطا او اقل بعد. اي نعم. لكنه حلو. الحين حطيت الخلطة. تبي تكتمه ولا تخليه مفتوح؟ بقلبه شوي واكتمه. ايه. نار هادية. حلو. 15 20 دقيقة. حلو. على بال ما نسلق الرز 5 دقائق. الرز يسلق برا. اي نعم. نسلقه ونكبه عليه. حلو. طبعا هذه واحدة ثانية، هذه للرز، لكن ريحته ما شاء الله. طبعا على كلام محمد تقدر تزين به البرياني ولا تحطه مع الرز. طريقتها إذا بدأ يتنشف الرز املأ الغطاء، كبه على الرز شوي وحركه، يطلع بنكهة البرياني. طبعا الرز مسلوق ابو محمد بس 5 أو 7 دقائق فقط. ما شاء الله لا اله الا الله. مربصه ولا لا سلق بس 5 دقائق. اي الان بينزل الرز. حطيت علبتنا الصغيره. ايه حطيتها لا الرز لا الى الحين هذه. ايوه انا بحطه هي وهذولي. هي اللي انا اكلت منهم. اي نعم.
نقفله خلاص 15 دقيقة وقارين ومن سبيل إن شاء الله. حبيب قلبي أبو محمد. الحين جاء دوره ذي أبو سعود. انت اللي جازيك الموضوع ذي يعني. ها طيب اشتغل. شميت ريحته ذي. فكه شم. عطنا لما ابو مشاري سمى ابو سعود بالليل ابو سعود سمى ابو عبد الرحمن مشاري بالنهار بالله. يعني انا اقول خطيره تبي شوف الموضوع موضوع انه من اللي راضي. الحين جاهز ابو محمد. قضينا الوعد متى؟ بعد 20 دقيقة باذن الله ان شاء الله. الله. نبي نشيل الحشو وننسبه. نحط شيله. بسم الله. ايش رايك ما ادري تعليق يعني. الله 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 عليك يا ابو محمد ما شاء الله. اتعب. لا الله عليك يا ابو سعود. شاديك تسلم. يقول مشكلة تيفال محمد يقول مشكلة هذه زينة التيفال يجي جميع.